عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الطلبة. دونك غادي نكملو لي سيري ديالنا نيميرو 1 دونك في ليكزارسيس 3. دونك exercice 3 si on x de t et y de t les signaux définis respectivement par les relations suivantes. X de t واحد rectangulaire delta t égale à 1 ou y de t واحد triangulaire delta t égale à 1. La première question montre que les deux signaux sont liés par les relations suivantes. Y de t égale à x de t convolue x de t. Donc, la question 2 déterminer une illustration graphique de ce résultat. Donc, on va على بركة الله. Donc, exercice numéro 3. Exercice numéro 3. Donc, exercice 3. غادي نبداو بالإكس دو تي. Premier signal غادي نرسمو لي سينيال بجوج. X de t. X de t égale التي نديرو لي سينيال قبل X de t باش يكون واضح حتى اللي ما شافوش. égale triangulaire delta t égale 1. donc 1 delta t et l'amplitude 1. donc غادي يكون واحد rectangulaire عنده واحد l'amplitude égale 1 moins delta t divisé par 2, delta t égale à 1, moins 1 divisé par 2, tel 1 divisé par 2, donc égale à delta t, 1 demi, moins 1 demi, plus 1 demi, donc delta t égale à 1. Signal l'autre, y de t égale à triangulaire, delta t égale à 1 en t. Donc triangulaire l'amplitude 1 et l'amplitude 1, donc moins delta t plus delta t égale à 1 moins 1 tel 1, donc delta t égale à 1. triangulaire quand dire moins delta t, donc moins delta t moins 1 delta t 1. Première question, y convolé. Donc غادي نعرفوا شنو هو les produits convolution. Les produits convolution c'est quoi les produits convolution؟ العلاقه ديالو اللي كاينه في الكور، عندنا العلاقه اللي في الكور يعني x de t convolé y de t égale à quoi؟ égale à l'intégrale de moins l'infini plus l'infini x de taux y fois y de t moins taux des deux taux. donc هذه هي العلاقة ديال لي برودوي كونفوليسيون. كونفوليسيون هي هاد النجمة هادي راه كونفولي، هادي راه ماشي ضرب، يعني كونفولي ماشي ضرب، كونفولي. دونك باش نديرو لي كونفوليسيون بين لي دو سينيو، يعني دونك كنخلو واحد لي سينيال بحال هاد الورقه، كنخلو واحد لو سينيال، يعني واحد لو سينيال لي كونستانت ما كنحركوش، وكندوزو لي سينيال الاخر فوق منه بحال هكا، يعني كيكون من هنا لهنا. دابا السينيال شاد مع من هنا، دونك لي سينيال هادشي اللي شاد منه هادشي خارج، دونك بحال هكا حتى يدوز لو سينيال كامل. دونك غادي نشوفو لي برودوي كونفوليسيون x فوا y مونطري كورسيمون تروب لان y كتساوي x convolue de x. دونك غنديرو x convolution de x de t convolution de x de t égale à quoi? égale à l'intégrale moins l'infini plus l'infini x de taux x de t moins taux des deux taux. دونك بغينا نديرو الانتكاب بدلالة تي، دونك غادي نعوضو طو ب اكس فوا اكس، دونك لو ميم كيكون طو بحال هاد الكتابة بحال درت هنا اكس دو طو فوا اكس دو طو كونفولي اكس دو طو ولا اكس كونفولي اكس بدلالة طو. دونك كنعوض تي بطو كنعوض طو بتي، موان لانفيني بليس لانفيني تي غنعوضها بتي، دونك فوا x2 دونك هنا ضرب فوا
x de t غنعوضها بطو moins t d de t. غنبداو بلو بروميير كاس. بروميير كاس غنبداو غادي نوريكم بحالاش غادي يكون الشكل. دونك لو سينيال اللي غنخليوه كونستانت هو هذا moins 1/2 plus 1/2. لو سينيال اللي دايرين ليه بدلالة طو، دونك هاد لو سينيال بحال الا بغينا نرسمو هاد لو سينيال هذا، دونك غادي نرسمو هاد لو سينيال هذا x de t. دونك كنشدو هاد x هاد طو moins t égal à quoi؟ égal à 0. دونك t égal à طو، غادي نبداو من عند طو. دونك غادي نديرو هذه هي طو par exemple طو موجبة سالبة، دونك هذه هي طو اللي درناه. دونك غادي يكون لي سينيال بحال هكا، يعني غوتار افيك واحد لي بوان طو موان. هنا غتكون moins 1/2 بليس طو، يعني طو moins 1/2. هنا moins 1/2 افيك طو، دونك طو بليس 1/2 يعني غتكون طو بليس 1/2 واحد لو غوطار. هنا كانت زيرو، داكشي علاش كنديرو موان زيرو بليس موان 1/2 يعني زيرو موان 1/2 موان 1/2 زيرو موان بليس 1/2 1/2. دونك بواحد ديكالاج اللي هو طو. دونك طو اللي قبل منها نقصوها منها موان 2 يعني طو موان 1/2، هنا طو بليس 1/2. دونك غادي نجيبو لا سينيال غادي نضيفوه على لي سينيال الاخر باش نعرفو فين. يعني بروميير كاس، لي بروميير كاس يكون عندنا لي سينيال. بروميير كاس غادي يكون عندنا لي سينيال هنا، يعني شنو هنا طو موان 1/2 هنا طو بليس 1/2. دونك لو بروميير كاس قبل كاع ما يوصل لو سينيال، يعني ما كاينش واحد لو ريكوفرومون بين هاد لي جوج سينيال، يعني باقي ما تقاسوش. دونك طو بليس بروميير كاس، دونك طو بليس 1/2 inférieur à moins 1/2. طو عنده 1/2 اللي تجي شنو طو inférieur à moins 1. moins 1/2 moins 1/2 moins 1. donc égal à quoi? Taux inférieur à moins 1, le produit, voilà, convolu de x fois x de taux égal à 0. ما كاينش واحد اللي recouvrement. les deuxième cas اش غنديرو في لي دوزيام كاس؟ غادي نحيدو هادي باش نخليو فين نكتبو، يعني بروميير كاس. بروميير كاس إلا كان طو صغير على موان زان شنو إكس كونفولي إكس en fonction de taux égal à 0. بروميير كاس نجيو غادي نديرو دوزيام كاس. لي دوزيام كاس اننا غادي نزيدو بهذا واحد شوي هنايا اللي ما بقاش هنايا. دونك غادي يولي هنا طو بليس 1/2 هنا طو موان 1/2. دونك كاينه واحد لو ريكوفرومون، هاي كاينه واحد لو ريكوفرومون. دونك égal à quoi? donc x convolu x en fonction de taux égal à l'intégrale من moins 1/2. هذه moins 1/2 moins 1/2 لو ريكوفرومون كاينه من moins 1/2 حتى طو بليس 1 طو بليس 1/2 طو بليس 1/2. la période égale à 1 d de t, l'amplitude égale à 1. donc d de t égale à quoi? Égale à taux plus 1/2
moins avec les moins plus un demi, donc égal à quoi? Égal à taux plus 1. Donc égal à taux plus 1. égal à taux plus 1. دونك باش ما نطولش عليكم بزاف يعني غادي نكمل في لي فيديو جاي ان شاء الله لي troisième كاس اي لو quatrième كاس. دونك السلام عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي.